السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بصحة جيدة. اليوم ان شاء الله الموضوع ديالنا غير المواضيع اللي ديجا درت لكم، يعني اللي ديجا بارطاجيت معكم. اليوم يعني اول خرجه ليا بعد الكونفينمون، وبغيت نبارطاجي معكم زعما لي زاشا اللي درت. ونيت بالمناسبه كاينين دي بروموسيون زوين في كاع لي ماغازان ديال ليموبيليي، يعني اللي بغى يمشي يشري شي حاجه واللي خاصها شي حاجه سي لو مومون. دونك ديجا غادي نوريكم ان بيتي تور اللي درتو فيها تو. غادي نخليكم تشوفوا معايا كاع داكشي avec des prix raisonnables. و زعما سكي امبورطون انني حاولت نصور لكم غير هادوك الحوايج اللي فريمون ناقصين فيهم لو بري واللي مهمين ضروريين في الدار. الوغ غادي نبدا معكم مع جو، زعما غادي نبارطاجي معكم دابا لي زاشا اللي درت اليوم. و فريمون بغيت نبدا بلا لا تري بون افير اللي جاتني درت انا اليوم في هاد الخريجه ديالي. دونك هذا واحد لو مول الي غري، انا جو فو مونطري. ها نتوما كتشوفوا كبير فريمون زعما عائلي، حتى لا كولور ان كود كور زوينه. وهاد لي بتي مول هكذا ديال الفران، ها نتوما يعني كتاخذوا لو كرون كيعطوكم هادو بجوج، ولكن الحاجه اللي مهمه فهادشي هي البري. هادو خديتهم لا لي 3 خديتهم 39 درهم. فريمون اون تري بون افير. انا بور موا هادي زعما سي لا تري بون افير اللي درت اليوم، رخاص بزاف وفريمون لا ماتيير باش مخدوم وثقيل، فريمون زوين بزاف. عجبني هذا، جو فو ريكوموند. راه كاين فياتو ب 39 درهم. كاينين معينات زوينين بزاف، غير انا ما كنتش محتاجه وديجا ما كنلقاش فين نحط، دونك ايفو ميو ما نبقاش نشري المعين بزاف. دونك هذا فريمون غزال، واخا ما تكونيش محتاجه امول غير خديه باسكو سي زعما اون تري بون افير. الوغ لارتيكل الثانيه هي هاد لو بانيي الي فريمون مانيفيك. كتقدري تزولي له هذا وتصبنيه، يعني غزال بزاف، الي زعما براتيك زويون، عجبني. وحتى هاد لي موتيف انا كيعجبني بحال هاد لي زامبريمي كيجيوني زوينين، زوين بزاف، الي بيان في. حتى لو بري ديالو زوين ريزونابل. هذا خديتو 30 درهم، وكنت ديجا واخده من عندهم بحال هاد الشكل مي لي تيغون، وكنت نسيتو في الفران وتحرق ليا. شعلت الفران بلا ما رد البال، كان الفوق ودرت الخبز لتحت باش نسخنو ويتحرق ليا. وبقيت كنقول ديما خاصني ناخذو، يلاه جات الفرصه. ها نتوما دايرين لكم هنايا واحد بحال لاستيك كومسا، كتبقاي واخا تحطي شي حاجه وكيقدر زعما يطير بحال هكا. المهم نتوما فريمون زوينه بزاف، انا بعدا عجباتني زوينه، الي بيان فيت. فوالا زعما ان بانيي لي غزال زوين، الي 30 درهم. شياتو زوين، راه لا ماتيير حتى هي زوينه فريمون. زعما اللي بغات تهلا في دارها في لا صاله مونجي تاخذ هذا زوين. اي troisième article خديت هاد لو بو pour la poubelle ديال tous les jours، غادي نديرو في لا شومبر ا كوشي. حتى هو لو ميم تروك، كتحيدي له هذا، كتقدري تصبنيه يعني كتزوليه. هانتوما كتحيد كله، شفتوا كتحيديه، ها هو حيدتو كيبقى لي غير لو بانيي بوحدو. ولا هاد لو بو اللي بغيتو تسميوه، هذا الى 50 درهم. شياتو زوين. انا جو كونت نبدل بزاف ديال الحوايج في بيت النعاس، دونك غادي ندير غادي نعتمد شويه هاد لو نوار لو بلون تري طوندونس. نتوما راه تكونوا رديتو البال في لي كوفرولي تو، كاين بزاف هاد الامبريمي وعجبني بزاف. اون بليس كيبقى كلاس لو نوار لو بلون زوين. الى 50 درهم. لو بري اوسي لي ريزونابل. هانتوما الي بيان فيت زوينه. ورابع حاجه فكانت هاد لي دو كوسان اللي خديت زوينين، ديجا عامرين من الداخل وفيهم هاد الغشا. حاجه اللي عجبتني بزاف باسكو ملي كتبقاي تحلي
لي كوسان باش تصبنيهم كتبغي ترجعيهم كتلقاي مشكل الا كان عندك هذاك اللاوط محلول. احسن يكون بحال هكذا، يعني كتحيديها فاسيلمون تصبنيها وتعاودي ترجعي لها الغشا ديالها. هادو راه يصلحوا للصالون ويصلحوا حتى في بيت النعاس. انا بو مو غنديرهم في بيت النعاس. يعني غنشري ان دغا اون فولور يكون في لو نوار ولا في لو غري، مازال ما عرفتش مي بون نقدر. يعني هذه هي الفكره اللي عندي. ان شاء الله نبارطاجي معكم لي شونجمون اللي غادي ندير. هانتوما خديت جوج، هانتوما كتشوفوهم يعني هكذا طويولين كيجيو زوينين. هانتوما هادو ب60 درهم الواحد، يعني 60 درهم بحال بجوج كيتقاموا عليك 120 درهم. وكاينين كاينين بزاف ديال الاشكال، يعني كاينين دي كاري، كاينين وحدين كي سون غون، كاينين يعني كاين زعما اشكال زوينين. اللي بغات لي كاري راه تلقاهم. وميم هاد لي موتيف راه كاينين حتى هما بزاف. كاين هو توجور لو نوار اي لو بلون، ولكن je parle des les motifs. كاينين des autres motifs زعما vous pouvez faire votre choix. كاين زعما le choix. بون هادو تقاموا عليا بجوج 120 درهم. حتى هادو كيف ما قلت لكم انا كنفكر نديرهم في بيت النعاس، وان شاء الله اون فوا ندير لي شونجمون ديالي في بيت النعاس جو في لي بارطاجي عليكم. وهذه اخر ارتيكل خديت من ياتو. هذه خديتها ب 40 درهم باسكو كنت خديت واحد الفاز من بيم انا غادي نوريه لكم. دونك كيعجبوني انا هادو، كيجيو غزالين، كيجيو كلاس. تقدروا ديروهم حتى في ان بول بحال هكذا اللي كنديروا فيه لي فلور سيشي بحال هكا. دونك كيجي زوين بزاف. هذه حتى هي لو بري ديالها ريزونابل، دايره 40 درهم وزوينه بزاف. يعني فيها هاد لي فلور ماشي بحال اللي كنلقاو زعما سواقيين، ما داكشي زعما زويون متيول. ولي كولور زعما زوينين، بيج هذاك لو فير، دي كولور ناتوريل، ما فيهاش دوك لي كولور فلاشي حيت انا ما جيم با لي كولور. بون اختاريت هذه. ونعاود نقول لكم لو بري راه جوست 40 درهم. يعني جو ريكوموند، حيت سي با لا بروميير فوا اللي غادي ناخذها انا هذه من ياتو. ديما كناخذ انا هادو كيعجبوني وكتكون فيهم واحد الريحه زوينه. مي هذه صراحه ما عرفتش واش فيها الريحه ولا لا باسكو مازال ما حليتهاش. ودابا غادي نبارطاجي معكم هاد لي زاشا اللي درت من بين. بون غادي نبدا معكم بهاد لي بول. هادو خديتهم ب 15 درهم الوحده، زوينين صراحه. هادو فكرت ندير فيهم مكسرات، يعني لوز، كركاع، اكاجو، كلشي زعما كاع داكشي مملحات نديرهم هنايا. درت 3 لا دوزيام. نتوما لا كولور جو بونس ما غاديش تبان مزيان مع لي كلاجيتو، ولكن راه فيهم واحد لو دوغي تري كلاس زوين. ماشي داك لو دوغي زعما اللي كيف ما كنقولوا حنايا مشاشا، ولكن زوين، واحد الدوغي زوين. حيت انا اونتي كولور ما كيعجبونيش لي كولور في الماعن وداكشي، مي هاد لا كولور عجباتني صراحه زوينه. فوالا لا تروازيام. دونك كلهم بحال لا دوزيام دي شوز هو هاد لاسيت كبيره. باردون صدعتكم. نتوما هذه الى 35 درهم صراحه الثمن مناسب بالنسبه للبنات اللي يلاه تزوجوا باغيين يفرشوا ويديروا هذا. يعطوا وبيم راه فيهم دي زارتيكل زوينين. ميم ايكيا راه دايرين دي بروموسيون. هانتوما كيتيا حتى هي. انا بعدا هاد لاصيت عجباتني. فوالا دونك خديت 3. ها هي لا تروازيام. و خديت هادي ب50 درهم. دونك لي بول ب15 درهم، هادي ب50 درهم. يعني لي بول 15 درهم، هادي ب50 درهم. نتوما شفتوا كيفاش دايره زوينه بزاف الكيك ولا هذا زوينه. وهذا كيف ما قلت لكم راه ب35 درهم، زوينين بزاف.
وبالنسبه لهادو طبيصلات يعني خديتهم باش نبقى نخدم بهم غير طول لي جوغ. هادو كانوا ديجا في بيم جو كرو جابهم في افريل، وانا مع شحال ما كنت خرجت ومشيت ولقيتهم ومع محتاجاهم الصراحه مبغيتش نفلتهم. فيهم 18 طبسيل، يعني كاينين هادو، كاينين 6 من هادو وكاينين 6 من هادو، وكاين هاد لو كرون حتى هو منه 6. صراحه براتيك. هادو كيديروا 18 طبسيل كيديروا ب 135 درهم، حتى هما انا كيجيوني زعما من بون افير زوينين تخدمي بهم كل نهار عمليين لي سالاد. بالنسبه للناس اللي زعما اللي كيديروا مثلا 3 الاطباق ولا هذا، تقدري ديري واحد فوق واحد وتاخدي كل واحد كل مره طبق تاخدي ليه واحد في سالامونجي، كيجيو زوينين. وهادو يعني واحد لو بول كبير معاه دي بول صغورين، يعني بحال السالادي هذا ها هو، ومع هادو منهم 6 بحال 7 ديال لي بياس، الكبير و6 صغيورين. حتى هو صراحه زويون براتيك. هذا ب70 درهم ها هو. وهنا كنكون بارطاجيت معكم كاع المشتريات ديالي.